بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى ما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى أما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى سنيسره لليسرى أما من بخل واستغنى كذب بالحسنى سنيسره للعسرى ما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى إن لنا للآخرة والأولى أنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى سيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى ما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى